السلام عليكم، مرحبا بكم. بكل اللغات نقولها لكم، احبكم، نبغيكم، نعشق فيكم. ار والهمه والشان و la classe تلقوها عندنا. كل ما تحتاجه المراة الجزائرية متوفر عندنا. اتجاهك واحد، قبلتك واحدة، ما تروحي لا هاك لا تزعاط لا والو. ار الهمه والشان، كل ما تحتاجها المرأة نجيبوه. هاد الخطرة جيناكم ب les liquettes، السعر تاعهم 180,000. نتحداك عندك كاين جديد دروك في هذا التوقيت بالذات بهاد الأسعار. موديلات همة، موديلات راقية يناسب جمال الأخت الفاضلة الكريمة اللي راهي تتبع فينا. نبدو ب les liquettes، les liquettes كاع découpe وحدة، كاع طوال، كاع مستوري. تبع معايا، تبع راعينا الطول والسترة والحقره، وكيما يبغي الشرع وكيما يبغي مول الدار وكيما يبغي خاطرك. هذه صحابات البيرويات يسحقوها، دوري اليس البيرو تاعك ال lycée، غيفيسا coupée خفيفة ومستوره طويلة. جميع الاساتذة، الخدامات، les femmes au foyer، موديلات قنبلة بسعر 180,000. نبدو بال motif الاول، يجيب الشبوبه، لبسوا les petites tailles et les grandes tailles. tissu تاعهم فيه ما شاء الله، غسلي وركلي وعاودي. هذا ماشي لا تغسلي بالماشينه، اللوحة والبتيه تاع بكري، اما التمحريد وما يصرى له والو. هذا برعاية جلطي. حبيت انا نكبر معاك، هذه هي، حبيت انا نكبر معاك. les couleurs تاعها قنبلة، ها ال bleu تاعها، ها ال vert تاعها، les couleurs صيفيين شابين، الوان باهيه زاهيه، طاقة ايجابية، يطلعوا ال moral. وكاع شتا كاين ال prix داروا 180,000. ال motif الاول، motif الزواج، هذا يجي بالشبوبه. ال motif الزوج يجي هنايا بالكرافاطه، يجي plissé طويل ومستور وكيما يبغي الخاطر. les couleurs تاعه راه فيه عريمه تاع les couleurs، ها ال bleu، زيد ها عندنا ال rose bébé، زيد ها عندنا ال saumon، زيد عندنا فيها ال rose fuchsia. و la découpe تاعها مخيرة مخيرة، كاع كاين فيها la fermeture éclair في l'arrière. le dos تاعها ها كيجي كما هو مبين في الصورة، تجي cintrée في les côtés هنايا، évasée من تحت، ما تغبنش عند le tour de taille بسعر 180,000. فيها les motifs بزاف بزاف. ها مال صح تاع الكرافاطه، فيها ال motif الزاوج الشحه تاع الكرافاطه اللي هو هذا، ورده صغيرة، ماشي ديك الورده كبيرة الباسله وكاع، même تكون ورده كبيرة رانا نخيروها لكم ونجيبوها لكم. بصح هذا هو المتاه، الورده الصغيرة plissée من الفوق لتحت. les couleurs تاعها قال كي داير حمبوك. شوفي les liquettes كي داير، liquettes قنبلة مع les jeans، مع les pantalons، مع les pantalons slim، مع les pantalons jean، موديل راقي بسعر 180,000. رانا في مرافا صوفي زبيده عند la mairie تاع سيد سنوسي. سقسي اي واحد كي تجي هنايا يجيبك للخيمه. اي حجره تعرفنا، شجرة تعرفنا، بوزه طايره في السما تعرفنا، اللي ما ورالكش الحانوت اللي قلبها كحل من الاخر. زيد كملنا، نكملوا مع liquettes، مع موديل و liquettes اخرى. اوه هذا عالمي، هذا الموديل عالمي عالمي في la découpe تاع هذا. ما كاش اللي تدخل cabine d'essayage تقيسه وما تديش وتجي خارجه. هذا لا ديتي وراطيتيه من الاخر. موديل شباب بزاف، les couleurs تاعه وراه هذه السياحة، وراه منا، وراه ها ولا هنايا مامو، ها voilà ها voilà. موديل واعر، la découpe تاعه واعر. هذا رايح غوب، ما تعرف فيها robe midi، ما تعرف فيها liquette spéciale les grandes tailles. ها voilà، ها le dos تاعه كيجي داير، يجي فيه les panneaux من تحت، les couleurs تاعه كالتالي. ال prix دار 180,000 ورانا شابين وزاهيين. 180,000 وانت عاودتي زدتي عيطتي من الاخر. 180,000 ماشي حاجة اختي. الاناقة الاناقة ماشي بالدراهم. سياحة انا نهضر ونبحلط، هو حال فما غايسي كاميري مليه، لا دور مليه دور مليه. نعاود نقولوا هضرتنا، الاناقة ماشي بالدراهم، الاناقة يكون عندك le savoir، تعرفي كتياه تبقى شي تما وصاي. هذه المقولة تلقاها تروح tendance يه. هاك موديل اخر تاع المقروده اللي يجي فيه هنايا الربطه عند اليدين، يجي الاستيك شباب بزاف ثاني طويل. في هذه اللقطة هنايا عند la fente يجي داير، ها ولا يجي داير باش تشوفي كي مخدوم، c'est bon، يجي داير ما يغبنش عند le tour de taille. les couleurs تاعها هما لا بسعر 180,000. التالي ما يلحقش. كاين موديل اخر اللي هو هذا، ها ولا اللي هو هذا تاع القناويه، يجي بالشبوبه. هذا الخمار انا جايين ما تقلقوش، جبنا لكم اللي كاتبيها بالخمار تاعها اليوم. هما les couleurs تاعها 180,000. ها ال bleu تاعها، ها ال rose تاعها، وها ال nude تاعها. ال prix دارت 180,000، 180,000. موديل اخر ها voilà، هاكي اختي ما تكرهيش ما تكرهيش، موديل ينسيك في موديل. هاكي هذا تاع الموجه، ها ال rose تاعها signal، ها ال vert d'eau، ها السقايط، les couleurs، الطبايع، التأناش، الشبوب، الهمه، اي حاجة عندها علاقة بالزين تلقيها عند اري ار. ما تدوخي ما تقولي حال بعيد. شو باقي لنا السياحه؟ كملنا les liquettes، les ensembles. باقي لنا les ensembles. قبل ما نورو les ensembles بغيت نوري غير الخمارات راكم دايرينهم. اروح شوف غير الخمارات اللي راهم très tendance. هذا الخمارات راهم très tendance. par exemple نخيروا هذا، ها voilà، نشوفوا كي يجي داير. هادو راهم la nouvelle collection في الخمار، راهم très tendance تاع الرعاد. شحال هذا درتو له السياحه؟ 70000. 70000، 70000. ها voilà modèle قنبلة شباب بزاف. par exemple يتماريا مع هذا هكا يتماري. المهم هذا جاي يتماريا و ça y est، c'est bon. وريهم كي راهم ماريا مع les ensembles ليه. يروح عندي روح. هما les couleurs تاعه، عندنا فيه الموف، عندنا فيه ال nude كيما هكا، ها voilà، عندنا فيه bleu roi، عندنا فيه ال bordeaux. Couleur كي دايرة هذه نوريها لهم. 70000 باطل سياحه. الرحى. خليهم تعرفوا. رحيه مبولحي اللي عاوده جراي هالملاته. ها voilà انني هنا. ها voilà 70000، 70000. ولا تاع العوايد الموالف ال bisou bisou شحال؟ 40000. 40000 كاع les couleurs، double large. خيري واختاري، مرحبا و600 الف مرحبا. شحال عندنا دقيقه؟ قريب 7. قريب 7 minutes باش ما نطولوا عليهم ولا ما نطولوش؟ طول عليهم. طول، لا ما نطولوش باش الفيديو ما يجيش باسل. اليوم درناها غير liquettes، غدوه ان شاء الله عندي قنبلة تاع les ensembles. ها هو نوريكم غير اشهار. غادي نقيسوا les stories تاعهم، les modèles اللي ما قدنيش الوقت باش ندير لهم la vidéo دروك، غادي نقيس لهم story شوية هكا ولا في الليل ولا نقيس لهم story. مرحبا بالجميع. موديل شباب في ال ensemble 3 pièces. ها voilà الخمار، ها voilà كي راهم mariés. ها هو ال ensemble لبسته كي تجي دايرة. هذيك شده كي دايره. ها الخمار تاعه تاع 70000. ها هو هاد المامو تاع عيد، الله غالب البضاعة على وقت، قال لك وقت ما جا الخير ينفع. هذه البضاعة جات مول العيد. ها هو 3 pièces شباب بزاف به بالخمار تاعه، لا خمار وحده يدير 70000، 3 pièces يدير 320000. نقيس لكم les photos تاعهم في الليل. مرحبا بالجميع. اري ار يحلكم يديه ويرحب بجميع زمائل الكرام والاوفياء. محلكم اري ار في انتظاركم غدا ان شاء الله من 10 صباحا ل8 مساء. ما تترديش اختي، ما تدوخي ما تدوخي ما تقولي حال بعيد. زوري اري ار ومن بعد اعطينا رايك. السلام عليكم، تشاو تشاو.